خسر 200 مليون اعلانات براسكم، سحب جمهوركم، سحب مصممينكم، خلاكم هسه انتم تزوبلون. هذاك يطلع وعدني بسيارة وما انطاني اياها، هذا يطلع وعدني بمنتج وما سوى المنتج. شبيكم؟ انت شبيك؟ اروح افتح لي مصلحة، استرزق. انا ليش ما صرت لاحوق؟ لان اعرف نفسي راح ينطق لي سفن يوم من الايام، فما اشتغل لاحوق عند احد. الله رزقني بشركه مصداقيه، سويت شيبس، سويت اندومي، سويت عصاير وبثوث وقفتهن، ما اهتم للبث. تشوفون افتح بث؟ هاي 3 اسابيع انا ما فاتح بث، 3 اسابيع، قسما بالله 3 اسابيع انا ما فاتح بث. هسه فتحت بث هيك الحالي، ما بي حتى مشاهدات 1000 و 1100، شنو؟ ما يهمني البث، منتجاتي دا تمشي، رزقي ماشي الحمد لله، شبس مالتي خير من الله ينباع، الاندومي مالتي، العصاير، عندنا مصداقيه، بالشهر ننطي السياره. انت مصدق؟ اصبر لي، وهذا شاربي مو عليه وقول ما قالها فرانكو. قلت لكم سابقا اكو هواية اتفاقيات هسه بلشت قامت، مثل ما طلع اكو واحد البارحة طلع بالبث قال انا اعرف هواية اسرار ومحادثات، وانه مدير اعماله يساوم البنية في سبيل يسوي لها عقد. يساومها بشنو؟ تعرفون انتم. انا ليش دا احكي هذا الحكي؟ لان حاربوا رزقي، لان انتم نفسكم الناس هذول بالتعليقات وبعض المشاهير قام يحجون عليه، قام يطعنون بيه، قام يحرضون على رزقي. هسه انا رجال شامت، فرحان فرحان، مشمت مشمت، اي والله انا مشمت فيكم. لا اللهم لا شماته ولا شيء، لا والله انا رجال اول مشمتون المتشمتون. فعيوني، بما انه فسخ عقودكم وطردكم بالشوارع، تمام، عندي شغل لكم، تقدرون تجون تشتغلون فدوى قلبكم، خاصة هذا اللي اشتهر بتفلة. عيوني، تجي تشتغل يمي، بالشهر ادفع عليك تفلة، لان كل تفلة تضربك اكس بلور فدوى قلبك. وانت ذاك الثاني، عيوني، انا انطيك راتب شهر بالشهر، اشغل لك موسيقى واخليك متعب يا ابن العربان يا ابن الفخر يا ابن الزود، يعني ما يحتاج اعطيك راتب.